شركة ديال اوريفلام شركة سويديه لمنتوجات التجميل طبيعية اللي testée على المجموعة ديال الاشخاص سريريا، واللي ما تضرش نهائيا بالبشره ديال الانسان، واللي تكلاسات هاد السنة 2022 الرتبة الخامسة، بحيث كانت نيفيا، لوريال في المرتبة الأولى والثانية، والطاووس وديتول الثالثة والرابعة، وأوريفلام هي الخامسة. ولو أن الرتبة الخامسة رتبة مشرفة مع باقي الشركات المنافسة، نذكر منها أفون، كريستيان لاين، صوفي، ماي واي، يعني مجموعة من فانسي، يعني الشركات المنافسة. فالرتبة الخامسة شرف كبير لأوريفلام. شنو غادي نستافد إلى أنا التحقت بالشركة ديال أوريفلام؟ يعني كيكون حسب الرغبة ديال الإنسان. واش إنسان باغي يدخل غير فقط باش أنه يستفد من هذيك remise أو هذيك النقص ديال 30، ما بين 23 حتى 30%، أو باغي تاخدها كوظيفة، يعني راه فيها خلصة، فيها الربح المباشر والربح غير المباشر، أو إنسان فقط غادي يقتني نفسه داكشي اللي بغاة، يعني متعة الشخصية. شروط الالتحاق بالشركة ديال أوريفلام بسيطة جدا، فقط بطاقة الوطنية و35 درهم. الحمد لله هاد الشهر هذا التسجيل مجاني، يعني يكفي ان انسان كياخذ هذاك الكتالوج كيطالع عليه وكيجمع الطلبيه ديال 100 نقطه، وبالتالي التسجيل مجاني. شركة ديال أوريفلام فيها نوعين من الأرباح: الربح المباشر والربح غير المباشر. الربح المباشر هو هذاك الخصم اللي كيكون ديال ما بين 23 حتى 30% على مجموع النقط الارباح اللي كاينين في الكتالوج. مثلا نقدروا نقولوا شي بارفان كدير 169 درهم في الكتالوج، حنا تنخرجوه فقط 122 درهم، يعني هامش الربح كيقدر يكون ما بين 40 حتى ل 50 درهم. اما الربح غير المباشر فهو تيكون على مجموع النقط اللي تيكون في هذاك المنتوج. هذا المنتوج اللي حنا خديناه 122 درهم هو نفسه تتكون فيه تقريبا واحد 24 نقطه، بحال تنقولوا كل نقطة كدير 5 دراهم. هذا المنتوج اللي يقدر مثلا يكون عبارة على واحد العطر، فمثلا فقط الا خدينا حنا اربعة العطور كنكونوا حققنا 100 نقطه. اشنو ربحنا من خلال هاد 100 نقطه؟ ربحنا ال VIP، ربحنا البرنامج الترحيب، وبالتالي ربحنا هذيك 100 نقطة اللي غادي نقول لكم فاش غادي تصلح لينا. في هاد الصورة كيف ما كتشوفي هذا هو ال VIP اللي دايرة في شركة هاد الشهر هذا. كل شهر تيكون VIP سواء عبارة على اواني منزلية او بارفان. هاد الشهر اللي زوين رجعت لينا double VIP. شنو هي double VIP؟ وهو انك normalement خاصك دير غير 100 نقطة باش انك تستافدي من ال VIP. ال VIP هذا زائد ترحيب، الترحيب بوحديتو، يعني VIP حتى هو، يعني الترحيب تياخذوه الناس اللي يلاه التحقوا مثلا جداد. اما الناس اللي هما يقدام وتسجلوا وكملوا هذوك الترحيبات ديالهم فهما كيستافدوا كل شهر من ال VIP. ال VIP هذا الشهر الا درتي 100 نقطة كتاخدي الرائحة ديال انفينيتا ب 59 درهم، ولا تاخدي ميستر جورداني حتى هي ب 59 درهم. الا نتيا درتي 150 نقطة فبالاضافه ال VIP الاول كتاخدي ال VIP الثاني اللي هو عبارة على عطور راقيه. كيف ما كتشوفي كاينه جورداني ايسانزا اللي القيمة ديالها كدير 570 درهم، كتاخديها فقط ب 59 درهم، ولا كتاخدي Signature Femme ou bien ديفين حمراء. فكيف ما كتشوفي حتى هذاك المجموعة ديال مرحبا بك تغيرات هذا الشهر. هذا الشهر اللي التحق باوريفلام بطبيعة الحال تسجيل مجاني، بالاضافة انك كتستافدي من ال pack ديال الترحيب ديالك اللي هو عبارة على éclat amour ou bien éclat toujours، يعني دائما عندك le choix entre ما بين العيالات ولا الرجال، كتاخديها فقط ب 49 درهم. الخطوة الثانية تتاخدي انيغما غنية عن التعريف حتى هي ب 49 درهم، ولا كتاخدي éclat رجال كذلك ومثال. والخطوة الثالثة ارفع ما كاين جورداني جولد، هي اللي بزاف ال plus demandée، كياخذوها البنات بزاف كتعجبهم، دايرينها في الخطوة الثالثة، يعني سوا هي سوا ديال الرجال. هذا ال pack ديال مرحبا بك. دابا غادي نعرفوا النظام اللي غادي نخدموا به ديما، كيفاش باش يكون عندك salaire في الشركة ديال اوريفلام. كيف ما هو واضح في هذا الرسم التمثيلي، فهنا الأرباح ديال الشركة ديال أوريفلام عندنا 7 المستويات. هاد المستويات كل واحد المقابل ديالو مجموعة ديال النقاط ومجموع المكافأة اللي غادي نحصلوا عليها. فمثلا 599 نقطة، تنهضروا هنا ما بين 200 حتى ل 599 كنهضروا على 3%، المقابل ديالها بالدرهم كيقدر يوصل حتى ل 61 درهم، يعني كيكون عبارة على ristourne. المستوى الثاني اللي هو 6% كيبدا من 600 نقطة حتى ل 1199 نقطة، هنا تنهضروا على 6%، المقابل كيقدر يوصل حتى ل 200 درهم ristourne اللي تتنقص لينا من الطلبية ديالنا. المستوى الثالث اللي هنا كنهضروا على مستوى ديال 9% كيبدا من 1200 نقطة حتى ل 2399 نقطة، هنا كيجي ristourne تقريبا واحد 400 درهم. حنا تنقولوا هنا ارقام تقريبية. وفي المستوى ديال 12% اللي تيبدا من 2400 نقطة، هنا شركة تقول لك لا، خاص يكون عندك compte حيت المبلغ تيولي كبير، ما غيبقاش نعطيوه لك ristourne وانما غدوز لك واحد ال virement ابتداء من 2400 نقطة، وبالتالي تيوصل المكافأة المالية تقريبا 1500 حتى ل 2000 درهم. هاد الطريقة نفسها كيف كنشرح انا دابا، الا بغيت نخدمها مع الناس، مع واحد ال réseau اللي غادي نكونو معايا غيكون تابع ليا، انا درت هذيك 100 نقطة غنشجع واحد البنت واحدة اخرى او واحد الشخص اخر باش حتى هي دير نفس التجربة ديالي، انها الا دارت 100 نقطة فهي غتحصل على هديتين، الهدية الاولى اللي هي برنامج ترحيب، والهديه الثانية اللي هي الهدية ديال الشهر، والهديه الثالثة اللي هو الخصم ديال 30%. فبالتالي غتكون 100 نقطة ديالي انا زائد 100 نقطة ديال هذاك الشخص غتولي عندي 200 نقطة. 200 نقطة هنا كنهضروا على سلم النجاح اللي بالموازاة كنقولوا 3%. ما نساوش اننا مني كنوصلوا للمستوى ديال 21% واللي هو يا 10000 نقطة، فهنا الا حافظنا على هذا المستوى لمدة ديال 6 شهور كنحصلوا على واحد البونيوس ديال 1000 دولار اللي تيكون بالعملة الصعبة، يعني بالاضافة ال salaire ديالك اللي كيبدا من 5000 6000 7000 وفما فوق هو طالع، زائد هذاك البونيوس ديال 10000 دولار اللي كيقدر يوصل واحد المليون ديالنا مغربية، ف زائد voyage، يعني غالبا تيكونوا les voyages هنايا في des hôtels les luxe، غالبا تيكون مازاغون اكبر منتجع في شمال افريقيا. ومن هنا عاد كنقول لك راه يلاه كتبدا البداية ديال الاعمال الضخمة، يعني ملي كتولي انت directeur هاد المراحل كلها اللي دزتي منها كيمكن لك انها تلقنها لهذوك الناس اللي غادي يتبعوك حتى هما، تحاول انك تخدم معاهم باش يطلعوا des directeurs، وبالتالي كل directeur كيطلع عندك كيطلع معاه واحد 10000 درهم. يعني الناس اللي واصلين راه كاين اللي كيوصل ال salaire ديالهم حتى لواحد 20000، 2 المليون، وحنا غاديين طالعين. ولكن في البداية كتكون شوية انسان خصو يصبر، كيبداو غير بهذوك les virements اللي صغار، والانسان غادي يطالع بشوية بشوية حتى كيوصل باذن الله.